بسم الله الرحمن الرحيم. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كراما إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله